إله إلا الله، لا إله إلا الله. مكة المكرمة الآن، لا إله إلا الله. اللهم صيبا نافعا يا رب، اللهم صيبا نافعا يا الله، اللهم صيبا نافعا. اللهم حوالينا ولا علينا يا رب، اللهم حوالينا ولا علينا يا الله. اللهم ارحمنا برحمتك يا رب، اللهم ارحمنا برحمتك يا الله، اللهم ارحمنا برحمتك يا رب. اللهم غيثا نافعا يا رب، اللهم ارحمنا برحمتك يا الله، يا الله يا رب. لا إله إلا أنت، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. ارحمنا يا الله، ارحمنا يا رب. الله أكبر، لا إله إلا أنت سبحانك يا رب، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. غفرانك يا رب، لا إله إلا أنت إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت.